السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحة جيدة وأحوالكم وأموركم أخواتي كلها طيبة. مرحبا بكم أخواتي من جديد في قناتي ديال الفرح. كالعادة قبل ما نبداو نصليو على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الطيبين الطاهرين. اليوم إن شاء الله كالعادة وصفة جديدة وحلقة جديدة. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم لي ميني كاب كيك بواحد لا كريم، واحد لا كريم اللي هي رائعه، لا كريم او بوغ، ولكن هاد لا كريم او بوغ كدار بلي فخوي. اليوم ان شاء الله اختاريت لكم ان نديرها لكم بالفخيز، كتجي رائعه. هاد لا كريم بالنسبه للناس بزاف اللي ما كتنجح ليهمش لا كريم بالمورانغ سويس ولا بالمورانغ فرونسي، ولكن حتى الاخرين كيكونوا صراحه لوغ وكيكونوا المذاق ديالهم مجهد. هذه واحد لا كريم كتجي بحال لا كريم باتيسي، كتجي رائعه وغتصلح لكم لي ميني طارتليت اللي كيخدموا الويدين كيك. تقدروا ديروها حشوه من الداخل، تقدروا تغلفوا بها وكتبقى شاده مده طويله. المهم حتى البوشاج فيها رائع. ما نطولش عليكم، ندوزو نكتشفوا هذه الوصفه ديال هذا النهار. الفيديو ديال هاد النهار غنحضر معكم واحد لي ميني كاب كيك كيجيو غزالين بواحد الكريمه ديال الزبده مغاير على جميع الكريمات. كريمه بالفريز ديال الزبده بالفريز كتجي غزاله، ايغي رطبه، مهويه، كتجي زوينه. احسن وقيله كريمه غادي تذوقوا في حياتكم الا جربتوها. بالنسبه للبوشاج هانتوما كيفاش كتجي كريمه ليس غزاله، حتى في البوشاج كتعطي واحد البوشاج اللي هو زوين، ما كتجيش انها مفرتسته، صراحه كتجي زوينه. انا عملتها هنا بالفريز وزينتها بالفرامبواز. الا بغيتوا الوصفه ديال هاد الكاب كيك بقاو معايا حتى الاخير باش نعطيكم المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه لي كاب كيك ديالي هنا غادي نحتاج هنا واحد جوج بيضات مع واحد شي شويه فاني، انا ضفتو هنا غير داب ما بقاش كيبان. انا غنطرب هاد جوج بيضات حتى يطلعوا، عاد نبقى نزيد السكر. انا غادي نعبر لكم كلشي بالكاس باش بالنسبه اللي ما كيبغيش بالغرام. غادي نطرب بعدا نطلع واحد شي شويه هاد جوج بيضات، عاد نبقى نزيد السكر. هانتوما كيبدا يترغوا بحال هكا، غنزيد هذاك الكاس ديال العنبه ديال السكر. هاو نحاولوا ان نطربوا مزيان حتى يذوب هاد السنيده هذه كامله. ها هو الخليط حتى ولا ليا هكا ابيض. هانتوما دابا غادي نستغنى على الطراب الكهربائي وغادي نجيب الطراب اليدوي باش نكملوا المراحل ديال هاد لي كاب كيك. دابا غادي نعبر معكم كيف ما قلت لكم بنفس الكاس. عندي هنا كاس ديال الزيت. هانتوما انا قلت لكم كلشي غادي نعبروه بهذا الكاس هذا. هانتوما هنا عندي كاس ديال الزيت. نطربوا هاد الزيت مزيان مع هاد البيض والسكر، وغنزيدوا واحد الكاس ديال الحليب اللي كيكون بحراره الغرفه اولا سخنوه واحد شي شويه، ما ديروش هكاك بارد. واللي ما بغاش الحليب غيعوضوا بواحد ياغورت طبيعي اولا منسم بفاني ولا باش ما بغيتو. المهم ها هو تمزج ليا هذوك العناصر كاملين. دابا غنبداو نعبروا الطحين، وانا غنعبر معكم حتى هو بالكاس باش تعرفوا شحال من كاس غادي نديروا ان شاء الله. طبعا ضروري غادي نغربلوه، واخا يكون عندكم مغربل في الكيك او لا في لي كاب كيك، كاع جميع هاد الانواع ديال لي كيك ضروري انكم تغربلوا الطحين باش كيجيكم الكيك ديالكم اولا لي كاب كيك مهويين. غادي نزيد واحد الخماره من فئه 11 غرام اللي هي واحد الخماره صغيره ديال 8 غرام ونص. نضيف الكاس الثاني.
هانتوما على هذا الشكل هذا، ماشي قاصحين عاود ماشي عقد بزاف، ولكن المهم بحال هكا. انا درت هنا كيف ما شفتوا 3 الكيسان ونص ديال الطحين بالنسبه اللي كيبغي العبار بالكاس، وكيكون العبار بالكاس راه حتى هو مضبوط. دابا غنجيب لي مول ديالي ديال لي كاب كيك نعمروهم ان شاء الله. بالنسبه للكيسات اللي غادي نستعملها النهار، انا غندير معكم لي ميني يعني صغارين ديال لي كاب كيك. هما كيكونوا على هذا الشكل، هانتوما صغيورين باش تعرفوا. عندي هنا المول ديال لي كاب كيك حتى هو بالسيليكون اللي هو صغير. المهم نتوما ممكن لكم تستعملوا اي مول بغيتو، اي كاب كيك اللي بغيتو. انا المهم غادي نستعملهم صغارين صراحه، كيجيو زوينين بزاف هاد الصغارين. ما نعمروهمش بزاف باش ما يفيضوا ليناش، لان كيف ما كتشوفوا راه فيهم الخماره د الحلوه اللي هي 11 غرام، يعني نحاولوا نديروا على النص. انا عمرت الكميه الاولانيه، انا مازال غادي نستعمل ها نتوما كيف ما كتشوفوا. انا باقي عاد كنعمر في الاخرين، يعني كنعمر في لي كيسات. بالنسبه لهاد واقيلا هاد الكميه غادي تخرج لي 3 ديال لي مول بحال هادو. كل مول فيه 15 كاب كيك. بالنسبه للفرن غادي نشعلو من قبل كاي فرن فاش كنبغيو نستعملوا لي كيك. غادي نشعلو من قبل على درجه الحراره 180 درجه حتى يسخن مزيان، وغادي نحطوا هاد لي كيك ديالنا في الرف التحتاني حتى يطيبوا ويتنفخوا. عاد نشعلوا عليهم من الفوق يتحمروا واحد شي شويه، ونرجعوا معكم ان شاء الله باش نصاوبوا الكريمه ديال الزبده. بالنسبه للكريمه الزبده ديالنا ان شاء الله غادي نحضروا هنا. قبل ما نحضروا كريمه الزبده عندنا هنا واحد الكولي ديال الفريز. شديت هنا، انا دائما كنحط الفريز في الفريكو. شديت واحد الكميه ديال الفريز اللي هي ما يعادل واحد 200 غرام ديال الفريز. شديتها طحنتها مزيان وصفيتها، يعني حيدت هذوك الحبيبات اللي كيكونوا في الفريز. ها انتم كيف ما كتشوفوا، هيا انا قربه لكم راه ليس، يعني راها ما فيهاش هذوك حبيبات. وبالنسبه لي انا كيكون عندي بحال مثلا هاد الفريز في الفريغو حتى تنديكونجوليه، كنحيد منه داك الماء اللي كيسيل عاد كنطحنو باش ما يكونوش عندي الماء بزاف في الفريز. المهم اما اللي عنده الفريز واجد والوقيته ديالو يستعملوا. دابا ماشي الوقيته ديالو يعني ما كاينش، فحنا كنعديو بهذا الشيء اللي كاين. المهم واللي ما عندوش كاع الفريز ممكن له يستعمل كونفيتور ديال الفريز. غادي نزيد ليه واحد 3 د المعالق ديال السكر، هانتوما ديال السنيده، هيا، وواحد المعلقه ديال النشا. هي معلقه ديال النشا. نخلطوا بعدا هادشي كامل قبل ما نحطوه في البوطه حتى يذوب لينا هذاك النشا باش ما يتكلكعش فوق البوطه. المهم انا نجيب واحد الفوي احسن. هانتوما ها هي الكريمه ديال الفريز اللي درت معكم، ها هي عقادت. المهم نتوما كيف ما كتشوفوا هذيك 200 غرام ديال الفريز درنا معها غير معلقه واحده ديال النشا. ما تقووش النشا بزاف باش ما تجيش عقده بزاف بحال الكريم باتيسي. المهم تكون على هذا القوام هذا. دابا بالنسبه لهذا الكولي هذا اولا هاد الكريم باتيسيه ديال الفريز غادي نخليه في الثلاجه حتى يبرد ليا تماما، يعني يبرد. عاد غادي ان شاء الله غادي نحضروا الكريمه الزبده ديالنا. بالنسبه للكريمه ديال الزبده هنا كنحتاجوا واحد 200 غرام ديال كريمه الزبده اللي كنكون خرجها انا من قبل. صراحه الا كنت نديرها بعشيه كنخرجها في الصباح. هنا زبده حيوانيه، هانتوما اللي انا درت لها بحال هكا زبده حيوانيه، يعني ماشي اللي كتكون فيها 100% ديال ماتيغ كاع. ما ديروش شي زبده اخرى ديال الطاسه ولا ديال مارغرين ولا سميتو. عندي هنا 200 غرام، هنا 100 غرام ديال الشوكولاته اللي ديجا ذوبتها من قبل. هانتوما كيف ما كتشوفوا كتولي بحال شي كريمه، لان ضروري خاصها تبرد باش ما تذوب ليناش ما يذوبناش هاد الزبده. وهذيك 200 غرام د الفريز اللي زدت مع هذاك 3 معالق ديال السكر
ومعلقه ديال النشا اللي ولات لنا على هذا الشكل هذا. ها نتوما هو راه ولات قاصحه هكا بحال اون كريم باتيسي. دابا غادي نطرب هاد الكريمه الزبده حتى تطلع مزيان وتولي بيضه، عاد نزيدو عليها الشوكولا. هانتوما بالنسبه للزبده، هانتوما انا طربتها مزيان، ها تسولات بحال الكريمه هكا بيضه. المهم هكا خاصها تولي عندكم هذيك الزبده. دابا غادي نزيدو عليها هذيك 100 غرام ديال الشوكولا بلون. واذا كنتو غادي تستعملوا هاد كريمه الزبده غادي ديروها بشوكولا نوار اولا شوكولا ولي، من الاحسن تزيدوا لها، ما كنتش ديروها بلي فروي غادي تزيدوا لها الشوكولاط نيت يا كحل يا اولي. يعني شوفوا نتوما الشوكولا اللي بغيتو ديروا باش تنكهوا باش غادي تنكهوا هاد كريمه الزبده ديالكم. ولكن هاد النوع هذا اللي كيكون بلي فروي ضروري نديروا له هكا ديال شوكولا بلون. دابا غادي نضيف هذاك 100 غرام ديال الشكلاط اللي كيف ما قلت لكم خصو يكون بارد، يعني بارد تماما، يعني ما كاينش غير دافي لانه سينو غيخسر لينا كريمه الزبده. دابا غنزيد هذيك 200 غرام ديال لي فروي اللي درنا ديال الفريز. هانتوما كيف ما كتكون باش نوريكم التكستور ديالها. علاش قلت لكم ديروا غير معلقه واحده باش تكون هكا باقا شويه غير يعني ماشي جامده. صراحه احسن كريمه الزبده ممكن تذوقوا، كتجي زوينه بزاف. نهبطوا هذا الشيء اللاصق لنا في سباتول ونعاودوا نطربوا مزيان حتى يتمزجوا بيناتهم. نتوما شوفوا الكريمه كيفاش دايره، انا غنقربها لكم باش تشوفوا كيفاش دايره هاد الكريمه. كتجي احسن كريمه انا بالنسبه لي جربت جميع انواع ديال الكريمات ديال الزبده، وهاد الكريمات اللي كيكونوا بالفواكه كيجيو غزالين. بالفريز ممكن لكم ديروا بالمونغ، ممكن ديروا بالاناناس، بالحامض، كتجي رائعه. الا عجبتكم هاد الوصفات قولوها لي باش نصاوب لكم بزاف ديال الوصفات ديال الكريمه الزبده اللي تبارك الله كاينين بزاف. هذه احسن وصفه واسهل وصفه بالنسبه للناس اللي ما كتنجح ليهمش بالميرينغ سويس ولا بالميرينغ فرونسي. هذه احسن وصفه انهم يديروا لاني اسهل وصفه بالنسبه لي انا جربت. هانتوما كيف ما كتشوفوا. دابا غندخلوا واحد شي شويه للثلاجه، واحد 5 دقائق حتى 10 دقائق، غير تشد لينا راسها باش نقدروا نبوشيوها ونجيبوا لي كاب كيك ديالنا. هادو هما لي كاب كيك اللي كنت حضرت معكم. هانتوما كيفاش كيجيو صغيورين ولكن كيجيو غزالين هاد لي كاب كيك، نتمنى تجربوهم. انا راه كيف ما قلت لكم عملت 3 ديال الوحدين، عملت هكا وعملت زدت عليها بالشوكولا. هانتوما هادو زدت عليهم بالشكلاط، او زدت واحد شويه الشكلاط وشويه الحليب وخلطت عاوتاني ودرتهم هنا بالشوكولا. هانتوما بالشوكولا كيفاش كيجيو زوينين بزاف. ها هو الكريمه ديالي انا درتها في لابوش. دابا غادي نبداو ان شاء الله نبوشيو هاد لي كاب كيك. المهم هانتوما انا نحاول اني نقرب باش نكونوا هكا. المهم على هاد الشكل هذا. بالنسبه للادوي لاني بزاف اللي غيسولوني على هاد لادوي راها 353 راه كتباع في امازون، كتباع في المغرب، فين ما مشيتو الا قلتوا له عطيني لادوي ديال 300 و شحال قلت لكم نسيت 353. هانتوما كيف ما كتشوفوا شوفوا الكريمه اللي داق هاد الكريمه ما غيعرفش مره ان هاد الكريمه راها ديال الزبده. هانتوما كيفاش كتجي. نعاود نبوشي معكم. دائما في البوشاج كنشد يدي هكا طويله هكا وكنخليها هكا وكندور هكا على هاد الشكل هذا باش كتجيني الورده باينه. هانتوما بحال هكا الشكل هذا. نزيد معكم واحده اخرى. بحال هاد الشكل. هانتوما
انا كنعاود ونعاود ونعاود باش نوريكم كيفاش كتجي هاد الكريمه هادي. نتوما يمكن لكم كيف ما قلت لكم ديروها باي نكهه. ان شاء الله المره اللي نجي غنديرها لكم بالحامض، لاني فريمون الحامض كتجي زوينه بزاف. بالنسبه لنا هادو غادي نزينها شي شويه الفرامبواز غير باش نعطيها واحد لا توش هكا وصافي. انا غير غنعمل واحد الفرامبواز بحال هكا على هذا الشكل هذا. هذا هو الشكل النهائي ديال لي كاب كيك اللي حضرت معكم هذا النهار. نتمنى انه يكون عجبكم هذا الشكل ديال لي كاب كيك واستفدتوا شي شويه من هذه الكريمه، وتقدروا انكم تخدموها هكا في الكيك ديالكم. يمكن لكم تحشيو بها ان كيك، ممكن لكم تغلفوا بها الكيك، فريمون ما كتجيش نهائيا المذاق الزبده. جربوا واحد لا كونتيتي صغيره غير ولو 100 غرام وغادي تعرفوا علاش قلت لكم هذه الكريمه من احسن الكريمات ديال الزبده اللي فريمون اللي ممكن تذوقوا في حياتكم. ها انتم كيف ما كتشوفوا ها بالنسبه للبوشاج كتجي غزاله ليس بريون وكتبقى شاده في راسها، ولكن خفيفه بزاف ماشي بحال لوغ بحال كريمه الزبده العاديه او الكريمه بلا مراغ سويس. كتجي زوينه بزاف. وحتى بالنسبه للبنات اللي كيحضروا لي كوموند الا داروها لي كليون ديالهم فريمون شي حاجه توب دي توب. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو ديال هذا النهار وينال استحسانكم، واذا عجبكم ما تبخلوش عليا بالاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم دائما جديد في القناه. دمتم في رعايه الله، في الفيديو القادم ان شاء الله.